تكونوا تمام. اليوم حنعمل تحدي احزر ايش في داخل صندوق. معي انا امير حبيب الجماهير. معي انا خوخة الددوخة. انا خوخة الددوخة. ويلا تعالوا معنا لنبلش. معنا هذا الصندوق ورح نحط فيه الاشياء. هلا احنا عم نغمض عيوننا وماما هي رح تحط الاشياء. يلا صار اول شيء. لا مدي مدي نكدي هوري عندك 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 عندك. اعملي هيك سفنجة. Nope. لك اعملي هيك قدام الكاميرا. سبونج بوب. Nope. شيش. Nope. سيفي. Yes سيفي. ايدي صاروا يوجعوني. هذا سيفي. يلا الجولة الثانية. مسبحة. Yes. مسبحة. هاتين شوي مسبحة. هلا هاي المسبحة عبارة عن مسبحة وبنسبح فيها. صح الله، استغفر الله العظيم. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي. الجولة الثالثة. جزدان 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 جزدان. الجولة الرابعة. صحن. شجرة. Yes شجرة. الجولة الخامسة. هاي بتمسح الحيط. Nope. بتمسح الحيط. Nope. تبعت الأراضي هيك بتعمل هيك. Yes. طبعا هي يا جماعة فرشاية سداج. شو بتعرفيها وردية؟ والله عرفتها وردية. الجولة السادسة. جلي. ليه جلي، ليه جلي. والله جديدة جديدة. لا ما عرفت صح. لازم تقول سفنجة. Oh no. صح اسمها ليفة جلي على ماما. أمي شكلي مثل سبونج بوب. الجولة السابعة. ثلج. هذا الثلج الأنواع الفواكه. أنا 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 قلت قبله، أنا قلت قبله، أنا قلت ثلج. لا لا، ولا في تعليقات مين قال قبل ومين قال صح. معنا الجولة رقم 8. الصراحة كفوف الأكل هاي تلبسيها مشان ما تزفري ايديكي. Yes. تبا. Yes جاوبت صح. دبدوبي دبدوبي. قال لكم ايش اسمه؟ اسمه ميكي ماوس. اشتروا لنا كثير cute. يلا. يلا على الجولة العاشرة. مشاطة. أنا أنا لا أنا لا ما لا، نحن الاثنين. اكتبوا لنا في التعليقات. اكتبوا لنا في التعليقات كمان مرة مين قال. مشيطة مشط بنتي. والله العظيم أنا ما مشاطة مشان حظ بنتي. حظ كثير حلو. مشاطة مشان حظ بنتي كثير حلو. okay والله. هاي تبعت مكياج، هاي هيك بتعمل هيك. مو صح؟ مو صح؟ أنا قلت yes يا قطن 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 قطن. قطن. لا ما نطلع قطن. شو هاد؟ قطن. أنا قلت القطن، أنا قلت القطن. الجولة التالية. لك ايه لعبة لعبة. ضو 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 يا إضاءة. طبعا هاي يا جماعة لمبة، بس مبين هيك لعبة أطفال. محرمة، باروكة. ياه. باروكتين. ايه هاي لما أنا صغيرة شقوني شعري، قصوني إياه، ما بتتذكروا؟ شو هاد؟ شو هذا؟ هذا ايش؟ سداجة أرض. Nope. سداجة. Nope. سداجة. سداجة غرفتك. Nope. سداجة فضية مدورة. صح؟ ياي! بعرف هاي السداجة، بعرفها. هاي قطعة فرو. هاي ثلج. Nope. هاي المسلسة، هاي البيضة. هاي Nope. بتشبه هذه شمعة. لا. هي تعجب. كمان هاي الشمعة ملمسها ناعم وحلوة كمان لمسها. ما بعرف إذا غالية. يمكن غالية، يمكن 300 جنيه هيك. اشتروها لأنه كتير حلوة، بتحطوها إيه والله بالصالون كتير جنب التلفزيون، بيطلع شكلها كتير حلو. حلو، بتشغل أضوية. بتطلعوا ضوء من هون، كتير حلو بالليل. والله من وين؟ من هون. يا غشاشة. بقدونس. yes بقدونس. مين انك تحطي بقدونس؟ لك والله. بكون خلص الفيديو، لا تنسوا تعطونا احلى like، share، subscribe، وتفعلوا زر الجرس، وان شاء الله تكون عجبتكم هاي الفكرة. ما عم تكتبوا لنا بالتعليقات آرائكم، ونحن عم نحاول ننزلكم فيديوهات متنوعة مشان نشوف شو أكتر شي عم بتحبوه. وشكرا كتير لكم، ونحن كتير بنحبكم، ونتمنى أن تكونوا معنا بالقناة وتدعمونا على طول مشان نضل ننزل على القناة فيديوهات حلوة تكبر عائلتنا أكتر وأكتر، وهذا الشيء نحن بنتمناه بفضل رب العالمين وبفضلكم. نتابع بالقناة إن شاء الله، بس بنتمنى منكم تدعمونا وتشاركوا تشاركوا قناتنا لأصدقائكم وتكبر عائلتنا مع بعض. بنحبكم كثير ومنقلكم يلا bye. صحيح لا تنسوا تتابعونا بالانستغرام والتيك توك. يلا سلام. انا التيك توك هو الانستغرام. okay يلا bye.